السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا عربية لوجان 2015، رينو لوجان. هنركب فيها شاشة 9 بوصة دبل بيز بدل الكاسيت بتاعها، لأن الكاسيت بتاعها باظ، فهنركب مكانه شاشة 9 بوصة مع الفريم. بس هنركب شاشة دبل بيز اللي هي 3008، اللي هي العادية مش اندرويد. طبعا مش هيبقى فيه كمبص، لان الدبل بيز 3008 ما ينفعش معاها الكمبص. الكمبص بيشتغل مع الاندرويد بس، يشتغل مع اي شاشة اندرويد، لكن العادية ما يشتغلش مع الكمبص. تمام. هنطلع الفلاش، وعملنا تعديل في الفيشة طبعا، لان الاندرويد بس هو اللي بيجي فيشة على فيشة. الاندرويد هو اللي بيجي فيشة على فيشة، خلي بالكم من الكلام ده. ده الكمبص اللي بيجي مع الفريم اهو، مكتوب عليه سليم. طبعا مش هنركب الكمبص ده، هنركب فيشة الكاسيت على الفيشة اللي جاية مع الفريم. تمام. انا بوريكم الوصفات اللي بتيجي على اساس ان الفريم بيركب عليه شاشة اندرويد، مش شاشة عادية. يعني احنا هنركب دي عشان كل واحد وامكانياته. هو الراجل عنده الكاسيت بايظ، حاولنا على قد ما نقدر نلم الكلام في الماديات شوية، فاقترحنا نركب دي ويستغنى عن المالتي، لان العربية دي مينفعش معاها غير الكمبص عشان يشتغل المالتي، زي الاوكتافيا بالظبط. تمام. شاشة دبل بيز 3008، شاشة جميلة، بس بتنفع مع عربيات معينة، لان في عربيات بتشتغل بالكمبص، والشاشة دي ملهاش كمبص او ما يمشيش مع الكمبص. الكمبص بيمشي مع الاندرويد بس. نستعرض مع بعضنا كده الشاشة. من ورا هنا في كهرباء والسماعات، ودي الكاميرا اللي هتركب دبل بيز، برضو كاميرا HD. بالنسبة للكاميرا، في كاميرا اللي هي اعلى حاجة في الدبل بيز، هما بيقولوا عليها 360. هي الكاميرا دي زاوية عريضة، كاميرا زاوية عريضة. لكن الكاميرا 360 دي بتبقى واحدة بتشتغل على DVR. بيبقى علبة محطوط فيها 4 كاميرات وبيتركبوا على الشاشة. دي بتيجي لوحدها خالص بعيد عن الشاشة اللي بتركب، هي في الاخر بتوصل مع الشاشة بتاعت الكاسيت. 4 كاميرات، واحدة في المراية وواحدة في المراية التانية، يمين وشمال وقدام وورا. تدي اشارة يمين الكاميرا تشتغل اليمين، تدي اشارة شمال الكاميرا الشمال تشتغل، تدي مارشاليه الكاميرا اللي ورا تشتغل. هي دي اسمها 360. لكن الكاميرا اللي بيقولوا عليها الدبل بيز 360 دي زاوية عريضة، بس هم بيقولوا 360 على اساس ان جودة الصورة بتاعتها كويسة. عرفتوا بقى ال 360 بتبقى ايه؟ واحدة على بعضيها بتشتغل على DVR ب4 كاميرات، بتركب العربية. وان شاء الله لو جت اي فرصة لتركيبها هوريها لكم، طبعا اعمل لها فيديو. دي الشاشة اهي، ركبت على الفريم. الشاشة بتركب على اي فريم طبعا، لان كل مقاسات واحدة. 9 بوصة يبقى كله 9 بوصة، 10 بوصة يبقى كله 10 بوصة. دي وصلة الاريال اهي، جاك، ودي الفلاش
فيشتين. طبعا احنا هنقص الفيشة دي. اهم حاجة منلعبش في فيشة العربية، الضفيرة اللي من ورا دي منلعبش فيها. وطبعا الكمباس ده مش هنشغله خالص، لان طبعا زي ما قلنا ما بيشتغلش غير على الاندرويد بس. هنوصل الفيشة ونركب فيشة الكاسيت، وهو يشتغل من التاتش بتاع الكاسيت، تعليق وتوطية وكله، بس مش هينفع يشتغل المالتي بتاع بتاع العربية. الشاشة دي تمنها 2200 غير تمن الفريم، والجودة بتاعتها ممتازة، واي سي الصوت بتاعها قوي. هي بتفتح هي دبل بيز بعد التركيب. ركبنا الانتظار والهوايات والفريم على الشاشة. كده احنا هنظبط علامة الدبل بيز، هنخليها رينو. طبعا نخش على اشعار ونكتب 6556، ندوس انتر، نجيب علامة الرينو، نطلع برا ونقفل. تفتح الشاشة اهو، نفتح تجيب لك علامة رينو. يعني كده تعتبر كأنها بتاعتها. نشوف السرعة في التشغيل. تفتح، ودي الكاميرا بعد التركيب. شايفين منظر الصورة ممتازة، جودة الكاميرا الدبل بيز ممتازة. وادي الشاشة بعد التركيب في رينو لوجان 2015. شاشة 9 بوصة دبل بيز 3008. زي ما قلنا الشاشة دي ما بتشتغلش مع المالتي، بس سعرها معقول وسريعة ونقية في الصورة، وأداها ممتاز وعملي وضمان لمدة 2 سنين. يبقى احنا كده ركبنا فريم، ركبنا عليه الهوايات، وحشنا الانتظار ومفتاح اللوك، ركبناهم في الفريم الجديد مع شاشة 9 بوصة في رينو لوجان 2015 مع الكاميرا الدبل بيز HD، كاميرا دبل بيز HD. وفي الكاميرا الدبل بيز الزاوية العريضة اللي هي علبتها صفرة. تمام. ودي كانت الشاشة 9 بوصة في رينو لوجان 2015. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.